السلام البنات الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، في احسن الاحوال وفي احسن ال moral. المهم البنات، بغيت نشارك معكم هذا الفيديو. الصراحة عملت لكم خصيصا، جالسة في المحل كنتسنى هكا كنترزق الله، يعني يجي شي client ولا شي حاجة. المهم كان عندي واحد الوقت ديال الفراغ، وفي نفس الوقت عندي واحد الحنة كنت déjà نقشت لواحد السيدة وبقات عندي، غادي غير تضيع او غادي ندير بها داكشي ديال التدريبات. المهم قلت انا دابا كندير هادشي ديال التدريبات وهادشي ديال الحنه، نخدم بالحنه باش نتعلم رشمات جداد كنشوفهم هكا في اليوتيوب ولا كنشوفهم عند شي حد. يعني دابا ليا شي حد ناقش، بصراحة كنشوف les idées باش كنشوف داك النقش واش déjà شايفاه ولا لا، لان النقاشات اللي كنشوف في اليوتيوب تيكونوا تقريبا متشابهين، كيديروه نفس النقشه. المهم البنات، جالسة قلت غادي ماشي جالسة وقلت غادي، المهم جالسة قلت غادي ندير تدريبات، يعني بلا ما نصور، حيت انا ملي كندير التدريبات ما كنصورش. المهم قلت غادي نصور باش ن partager معكم هذا الفيديو، باش نهضر معكم ونقول لكم يعني تقدروا تستافدوا معايا شي حاجة. كيف نتوما كتشوفوا البنات، الرجلين اصعب حاجة هما الرجيلات. علاش؟ لان ال cliente ولا داك الانسان اللي غتنقش ليها، سواء المراة ولا هذاك، اللي كتكون مركزه معاك، كتكون خفيفة، كتكون عارفك غدوري ما غاديش تدوري، فهمتي؟ كتقولي الحاجة كتسمع منك. كاينين شي وحدين الناس تيكونوا شوية مدعدعات، شوية مطنطنات، هذاك صعيبة باش غتحرك لك، كتعذبك. المهم البنات، هادو رجليا وهما عارفين باش غنقش رجليا انا شخصيا راها صعيبة باش غندير داك ال position. عرفتي درت بحال سبايدر مان، درت بحال ما هكاك باش نقش هاد النقشات، وحاولت ندرب على هذا ديال النقش الصحراوي ودخلت فيه الجهة اللي جاتني صعيبة في رجلي، درت فيها النقش الهندي. ايوا نخليكم فيديو قادم ان شاء الله.